يا التافه، يا التافه. هذا اني. اي التافه. حتى بالشارع يصيحوا ليش؟ قول يمه. فرحان يا التافه؟ ها؟ تضحك وفرحان وتونس؟ ايش قاعد تقرا يا التافه؟ منك من الشيطان تافه. اي يمه، شو اسوي؟ ما تقول لي شو اسوي؟ امتحاناتنا حطوها برمضان. امتحاناتك برمضان ها؟ وتدور الفطور مو؟ قوم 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 حضر السفرة، حجيك الفطور وانا قوم. يلا يمه، وين صرت؟ يا راح ابدي اكل. ايدك ايدك لك، هذاك مو مالتك، هذاك مالتي، الاكل مالتك هاي جابته بيدي. ايدك. يمه، شنو هاي؟ شو يسموها هاي؟ مرقة فيزياء؟ سندريلا ولا تقعد راحة. شنو هاي؟ افطر افطر. الدعاء يا زبالة، الدعاء يا مطي. دعائك. اللهم اني قرأت وعلى الملزمة افطرت والامتحان غدا تحضرت، ذهب الرسوب واتى النجاح ان شاء الله. خزني خزني هذا. طيب اوكي، طيب هذا. عشتي ليش على التعليل هذا؟ شلون لا، اليوم انا داريك، والله انا كلش احبك. يوه، صدق كذب يمه، شنو هاي تعاريفك باردة؟ اي، شو اسوي يمه؟ غير ما لحقت، بس ما يخالف ما يخالف، اضبط شو. هسه مو تدرين بي الاكل البارد يعصبني. ادري بك، والله ادري بك، بس شو اسوي؟ انا حاط بالفرن مفاجاة، اكله تحبها، حارة تموت، كلش طيبة، قوم. اكو اكل يعني غير هذا بالفرن؟ اي، قوم قوم. ابو راسك يمه. فدوى القلب وعليك وعلى خلفتك، هي والله زبالة. يما، الفصل الثالث بعده ما صاير، تدرين بي انا احبه مقسم، تخليه من وكيت. انت عندي؟ انت عندي؟ عمي تبطسي، شو اسمه عندك؟ اخرج، قوم قوم قوم، اقعد اقعد اقعد. يما حبيبي، ايش فيك؟ ايش فيك؟ كابوس كابوس. حلمت واحد يصب على العالم والعالم كلهم مصدقين. اعرفه هذا، اعرفه اعرفه، بس قوم قوم قوم، حيأذن، قوم. شنو؟ قوم حيأذن. أذن؟ اي، قوم. اصوم؟ ماي ماي يما، تلاحقيني بماي. شنو مي؟ شنو مي؟ عندك امتحانات، الزم هذا قاص تعاريف مجرش، الزم. يما، ترى لعبت نفسي، انتو تعاريفي هاي، شنو الضغط هذا؟ بس هو مو صوت الاهل، صوت التربية اللي تخلي امتحاناتنا برمضان، ما اعرف ايش شوية. ساعتين قاعد على الملزمه، طلعت تعاريف مجرشات، ترى ايش تسوي وياي؟ شو تريد تسوي؟ مو صوتك والله، مو صوتك اني، صوتك اني، صوتك انا اني. كل شيء ولا كرامتي يما. ايه؟ كل شيء ولا كرامتي. ايه، ايش تسوي والله؟ انا قل لك شو اسوي؟ ايه والله، سمعني. باكر ما اصوم الا هسه افطر بفراغات. فراغات؟ ايه. لا يا عار الوالدين وبر التقوى والدين، انا اعلمك ايش بعد تسوي لك تعاريف وتعاليف المقسمات. زبالة؟ كل شيء ولا كرامتي. ايه ايه والله، ايه ايه.